المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس؟ كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ عيد مبارك سعيد مرة اخرى، تعيدوا تعودوا ان شاء الله بالافراح والمسرات. اليوم احبابي غادي نشارك معكم غديوتي ديال نهار العيد. انا دايرة غير السفه ودايره الدجاج مدغمر، دجاج بلدي مدغمر. ايوا اللي قسم الله راه غناكلوه في هذا النهار. الله يجعل شي بركه، الله يدوم علينا نعمه ويحفظها من الزوال يا رب. دابا درت شوية ديال الزيت باش نبسبسها بالزيت هكا باش ما تعجنش. انا غندير الطريقة المعتادة اللي مولفه، ما غنديرش يعني كداروا ثلاثة ديال سميت. درت هذا، سمحوا لي، الطبسيل درته صغير، درت قصريه. المهم غنبسبس معكم هذا الشيء ونرجع معكم ان شاء الله ندير معكم المرحلة الثانية. دابا غندير فيها الماء اللي كاين في البرمة. بطبيعة الحال راه مملح، درت فيه قبيصه ديال الملحة، هي اللي غنبقى نسقي بها هكايا باش ترطب، باش نبقى وعاد نفور. ما بغيتش ندير ديك الطريقة ديال كب عليها الماء في الكسكاس نيشان، هذه هي الطريقة ديالي من زمان. ها انتم المتتبعات كندير ليها الطريقة ديالي كنت قلت لكم من زمان باش ما تعجنش ليا، كنخلي واحد شوية تشرب الماء باش ترطاب. هذه هي الطريقة ديالي. هنا درت الزبيب رطبته في الماء دافيه، وهذه هي التفويره الرابعة، درت معاها واحد شوية ديال الزبدة باش تحل ديك السفه وصافي. هادشي اللي كاين. ايوا دابا هانتو كتشوفوها هي حبه حبه، ما معجنه ليا ما حتى شي حاجة. ايوا بالصحة والراحة. ايوا تبارك الله وصل عن بها السفه، ها هي السفه جات غزاله. دورتها هنايا بكاوكاو مهرمش. ايوا راك عارفين كلشي كيعرف يزوق بالقرفه وبالسكر glacé، وغنرافقها ان شاء الله بالدجاج المدغمر. وهذا هو غدانا ديال هاد النهار العيد الاضحى اللي قسم الله لينا الله غادي ناكلو ان شاء الله يا ربي سيدي كريم. هادشي اللي كاين، وكنتمنى انكم تبارطاجيو وديروا لي like وتدعموني وتحفزوني وتعطيوني نصائح باش نحقق الشروط ديالي. الله يجازاكم الله خيرا، الله يعطيكم صحيحتكم، الله يخليكم وليداتكم. وبارطاجيو هاد الفيديوهات خصوصا هاد الاخر وما قبل الاخير ديال الاشغال ديال نهار عرفه. جزاكم الله خيرا. ديروا لي التعاليق ولايكات ونصحوني باي شي حاجة اللي ما عجبتكمش، نصحوني، دعموني، حفزوني باش نحقق الشروط. الله يعطيكم الخير، هادشي اللي كاين، والله يخليكم وليداتكم، والسلام عليكم.